السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، أهلا وسهلا بكم. الجماهير الأستاذية، الجماهير ديال الشغيلة التعليمية، جاني هذا الجماهير الأستاذية لأنه هذا مصطلح يستعمل كثيرا في التنسيقية الوطنية للأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد، اللي هو الموضوع ديال اليوم حسب بناء على ذاك الفيديو القصير اللي طرحت فيه سؤال حول مؤامرة ما تحاك ضد التنسيقية. هنا أشنا هو الدافع لهذا الفيديو، لهذا الموضوع ديال التساؤل: هل هناك مؤامرة تحاك ضد التنسيقية الوطنية للأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد؟ التنسيقية الوطنية للأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد واحد التنسيقية مناضلة كبيرة، فيها عدد كبير من الأساتذة، كاع الأفواج اللي كانوا راه كاينين ملتحقين بالتنسيقية، وعندها طبيعة الحال ما يمكنش ما كنحتاجوش نذكروا بالنضالات ديالها والتضحيات. والآن اليوم الثلاثاء تم تأكيد الحكم الاستئنافي على الفوج الأول ديال مجموعة من الأساتذة والأستاذات بما فيهم أستاذة نزهة مجدي اللي عندها سجن نافذ، وممكن حسب تصريح مجموعة من المسؤولين ديال التنسيقية أنه ممكن بين لحظة أخرى يتم الاعتقال ديالها. وبطبيعة الحال راه الجامع كاين المجموعات ديال 20 واحد ديال اليوم تم تأكيد الحكم الابتدائي في الاستئناف. واش غادي يتم اللجوء الى النقد ديال الحكم، او لانه اذا لم يكن هناك نقد فربما سيتم الاعتقال لمن حكم بالسجن النافذ. اذا هذا من بين التضحيات، والملف كله الهدف كله ديالهم راه اولا ملي كيدافعوا على الغاء التعاقد راه يدافعون على الوظيفه العموميه. التنسيقيه بدات واحد الزخم كبير، وكان جميع النقابات كانت كتدعمها، جميع النقابات تتنافس لأن تتبنى ملفها وتضامن معها وتعقل معه لقاءات وكذا. هادشي كان إلى أمد قريب ماشي بعيد. الآن أشنو وقع؟ بعد المؤسسات فيها ارتباك وكان الضغط كبير من بعد ذاك الاتفاق ديال 14 يناير اللي وقعوا عليه 4 النقابات. كان ضغط كبير، تواصلوا مجموعه من الناس ديال النقابات مع السكرتاريات وكنسوا مع المكاتب ديال السكرتاريات من غير التنسيقيه الوطنيه للاساتذه اللي فرض عليهم التعاقد. هما اصلا قصوها من الحوار منذ مده، لانه كان هناك الحوار ديال اللجنه الوطنيه للحوار اللي كاينه اللي كانت كتحضر في الحوارات ديال النقابات مع وزاره التربيه الوطنيه، وتم الاقصاء ديالهم، وما كاينش شي نقابه اللي نددت بهذا الاقصاء، في حين انه مثلا في واحد المرحله اللي كان السي الراقي هذا انا تواصلت مع واحد الاخ في اللجنه، مسؤول اللجنه الوطنيه، عضو لجنه الاعلام الوطنيه، السي الحسن هلال، واستفسرت على ماذا حول التنسيقيه الوطنيه وحال هذا الاجتماع اللي دعت له السيديتي في المقر ديال النخيل واللي دعت له النقابه الوطنيه للتعليم. وهو بطبيعه الحال هو استغرب انه هو اولا يحترم جميع النقابات، التنسيقيه تحترم جميع النقابات وعندهم مسافه نفس المسافه مع جميع النقابات، وعنده يحترمون المناضلين ديال النقابات، وكانت النقابات معهم وخدات معهم واحد خطوات كبيره ديال النضالات وتبني النضالات ديالهم والدعم. ولكن كاين تحول، قال هو بانه بالنسبه للسيديتي من بعد تغيير الكتابه الوطنيه، بعد هناك مرحلتين، مرحله الرقي والمرحله ما بعد الرقي، اللي شهدت حسب السي الحسن هلال فيها هناك واحد تحول اللي ديال ان هناك خطاب جديد، هناك معامله جديده، واقلها ابرزها انه النقابه الوطنيه للتعليم لم تعبر عن امتعاضها من اقصاء لجنه التنسيقيه الوطنيه من الحوار، لم تعبر عن تضامنها وكذا. الان ما خرج عنها، لان انا قرات البيان ديال المجلس الوطني ديال التنسيقيه الاخير، المجلس الوطني الاخير ماذا قال حول ردا على هذا الاجتماع اللي وقع
اللي وقع نهار الى السي الحسن هلال، وكان مجموعه من المواقف اللي غادي نحاول ما امكن انني نسردها في هذا الفيديو. هو قال بانه بطبيعه الحال هم يحترموا، هو اصلا غير منتمي لاي نقابه، ما منتميش لاي نقابه، هو مستقل، وانه يحترم جميع الاطارات اللي كتطعم مع اللي عندها موقف صريح حول التنسيقيه. وبالنسبه كما قلت بان السديتي قال بانه بعد المكتب الوطني للنقابه الوطنيه بعد الرقي هناك تغير، وقال وطرحت عليه سؤال مباشر حول موقف التنسيقيه حول اللقاء الذي حدث في الضربيه في النخيل، وقال بانه بطبيعه الحال اولا هناك تناقض ديال النقابه الوطنيه للتعليم، انه كانت قبل كتقول لهم بانه التعاقد ما بقيتوش كتسموا المفروض على التعاقد، ما كانش باقي التعاقد، وانما تم ادماجكم في النظام الاساسي، والان يستمرون بداو كيسميو عاوتاني الاساتذه الذين واطر الدعم الذين فرض عليهم التعاقد. قال بان هذا تناقض، ولكن ما انا ساتوقف عنده هو ان هناك من يحاول استغلال الهجوم على التنسيقيه، واستغلال واحد الجزر، لان التنسيقيه بين الماء والجزر، استغلال واحد الظرفيه اللي هي صعيبه على التنسيقيه من اجل انه يحاول ما امكن انه يحتوي التنسيقيه ويحتوي الاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد. هو قال بان هذا الاجتماع هو بحال ايحاء من النقابه والتعليم السديتي، ايحاء للطرف الحكومي بانهم قادرين انهم يستوعبوا ويتحكموا في هذا التنسيقيات، ويتحكموا في الساحه التعليميه، ويتحكموا في الشغل التعليميه، وانهم قادرين انهم يضبطوا يعني الايقاع وفق ما يريدونه. وبالتالي بالنسبه للسديتي هناك اجهزه ديال التنسيقيه الوطنيه بطبيعه الحال، علاش انه السديتي نقابه التعليم ما عيطاتش على التنسيقيه الوطنيه، الممثلين الاجهزه ديالها لجنه الحوار الوطنيه، علاش باش تحاوروا معهم، عوض انه يلتجؤوا لهذه الاساليب اللي هو قال بانه يستنكرونها وينددون بها، لان هذا استغلال واحد الظرفيه اللي الان عوض انه تكون هناك استنكار النقابات التعليميه للهجوم على التنسيقيه والتضحيات، والان السجن يهدد مجموعه من الاعضاء، عوض هذا المواقف يتم الآن التكالب على التنسيقية كما قال، وأنه هناك محاولة للتشويش ومحاولة لزرع الفتنة. ولكن هو يقول بأنه التنسيقية رغم أنها تعيش يعني المد والجزر وسوف تعيد يعني ضبط الإيقاع. هذا بطبيعة الحال أنا كنسميه مؤامرة، لأنه هناك حريه للجميع، وبطبيعه الحال هو كيقول يحترم مجموعه من الرفاق والمناضلين ديال السديتي اللي ما بغاوش مثل هذا التحرك، كاين فيهم عدد كبير اللي ما قابلينش ما وقع ديال 14 يناير وما وقع الان والسكوت والسريه، لانه هذه السريه لو ان هناك شيء فعلا فيه ايجابيات للشغيله كان غادي يلوحوه، ولكن لان هناك مخاطر كبيره كما قلت في واحد الفيديو، هناك خطوره لما يتم مناقشته ولما يتم تنزيله الان ويتم تصديره وصياغته، هناك خطوره كبيره لو تسرب لربما كان هناك رد فعل من الشغيله التعليميه، وربما سيكون ضغط على النقابات والضغط على سميتو، وحتى ان النقابات ربما سترجع الى الخلف وتوقف كل شيء. إذن هذه السير يقول بأن هناك احترام للجميع، هناك مناضلين في نقابة الوطنية للتعليم وفي نقابات أخرى يحترمهم، ولكن هناك ممارسات بيروقراطية. هذه الممارسات ديال استغلال ظرفية معينة
ومحاولة استيعاب ومحاولة يعني دمج استقطاب الأساتذة الذين ينظرون التعاقد، علما أنه هناك ميثاق يعني يفرض على أنه أي أستاذ أي الأساتذة الذين ينظرون التعاقد أن لا يقوموا بخطوات خارج التنسيقية. من حقهم أنهم يكونوا منقبين في النقابات، ولكن باش يهيكلوا إطارات وإطارات موازية داخل الإطارات الحالية فهذا بطبيعة الحال يضرب في التنسيقية. التنسيقية قدمت تضحيات رقم كبير ماشي ضد النقابات، وإنما هي إضافة نوعية للعمل النقابي. لولا أن التنسيقية، لولا نضال التنسيقيات، لكان الأساتذة الذين في فرع التعاقد الآن يتم التعامل معهم كعمال موسميين، كما يتم التعامل مع العاملات والعمال في الضائعات الأوروبية وفي الضائعات الفلاحية في المغرب كعمال موسميين. سيكون هناك توقيفات وطرد بالجملة لأن هذه عقود هشة جدا، ولكن بفضل هذه التنسيقية وبفضل النضالات وبفضل المطالبة بإلغاء التعاقد والإدماج في الوظيفة العمومية بقي هناك استمرارية للأساتذة. يعني الموقوفون قليلون إلا في هذه الظرفية. السي الحسن هلال لحد الآن هو راه موقوف، اللي تحاورت معه موقوف داير اعتصام، وبطبيعة الحال نتضامن معه وكنتضامن مع الأساتذة الآن اللي تم تأكيد الأحكام القضائية ضدهم، ونتمنى أنه يكون هناك واحد التضامن، لأن هذو أساتذة احتجوا من أجل حقوقهم، من أجل الإدماج في الوظيفة العمومية. اللي الآن هذا النظام الأساسي الذي يحاك، الذي يتم طبخه، اللي مطبوخ، راه جميع القراءة جميع التحليل تقول بأنه سيكون خارج إطار الوظيفة العمومية بحال النظام الأساسي ديال الصحة اللي خرجوه من الوظيفة العمومية. هذا الشيء اللي كاين الآن الذي يتم العمل عليه، لذلك فرضت السرية، وهناك نقابة الآن تحاول إقناع مجموعة من الفئات والتنسيقيات ديال الأساتذة الذين في التعاقد بقبول هذا التوجه ديال النظام الأساسي خارج عن الوظيفة العمومية، لأنه هذا هو الحل ديال الوزارة من أجل إدماج الأساتذة الذين في التعاقد في النظام الأساسي. ولكن أي نظام أساسي؟ النظام الأساسي خارج الوظيفة العمومية. إذن أنا شخصيا استغرب، وأنا بطبيعة الحال لو كنت مكان الأعضاء ديال التنسيقية وكذا، لأن تواصلت مع مجموعة من الإخوان، كاين اللي اعتذر، كاين اللي عنده صفات أخرى ما بغاش أنه يعطي موقف باش تحسب أنه هو منتمي لشي نقابة أخرى ولا شيء أخرى. السي الحسن هلال تواصلت معه واعطاني يعني مواقف ويستنكر ويندد باسم عضو لجنة الإعلام الوطنية، وأن هذا الشيء خطير، هذا مستغرب من النقابة الوطنية للتعليم اللي بالعكس عليها أن تدعم التنسيقية وتحتضنها احتضانا وتأخذ بها وتدعم مطالبها وتذهب بالملف المطلبي ديالها إلى أقصى، لأن النقابة الوطنية للتعليم هي يعني عندها تاريخ كبير ولا يمكن أن تصل لهذا المستوى. وبطبيعة الحال أتمنى أن أتواصل مع شي أخ في النقابة الوطنية للتعليم حول هذا الموضوع. والسلام عليكم ورحمة الله.